مرحبا صبايا، كيفكن؟ بفيديو اليوم رح نحكي عن أكتر ألوان صبغات بتناسب صاحبات البشرة السمراء اللي هي بشرة كتير حلوة وبتجنن. ورح تكتشفوا معي إنه في كتير ألوان بتلبق للسمراوات وبتزيد جمالهم وبتفتح بشرتهم كمان. على الرغم إنه البعض بيظنوا ما في غير اللون الأسود بيلبق لهم. يا صبايا، اختيار لون الصبغة المناسب لازم يكون بحذر وعناية، وإلا رح تبيني أكبر وأبهت وأغمق كمان. لهيك تابعوا معي هالفيديو للأخير لنتعرف مع بعض على أجمل ألوان الصبغة للصبية السمراء، ورح أعطيكم شوية نصايح ضروري تطبقوها لما تصبغوا شعركم. لكن قبل ما نبدأ بدي لايك حلو مثلكن ليوصل الفيديو للكل ليفيدوا ويستفيدوا، ويلا خلونا نبدأ. وأول لون مناسب للسمراوات هو اللون الأسود. الأسود ملك الألوان، فهو لون كلاسيكي ورسمي، وبفضلوا البنات والصبايا اللي بتكون شخصيتهم جدية وبيتعاملوا برسمية مع الناس. هاللون بيعطي البنت السمراء جمال وجاذبية بتجنن، فهو بفتح لون البشرة بشكل واضح. لذلك أنا بنصحك بهاللون. كمان بنصحك بالأسود اللي بيدخله أزرق، فهو لون ظريف وبيعطي لشعرك لمعة مميزة. أما تاني لون فهو الخرنوب الفاتح أو بسميه لون الكراميل. هاللون كتير حلو ومناسب للبنت السمراء، ورح يفتح لون بشرتها ويعطيها رونق وجاذبية. لهيك لا تترددي وجربي هاللون، فهو مناسب لكل الأعمار وخاصة للكبار بالعمر. ومن ألوان الصبغات المناسبة للبشرة السمراء هو البني الغامق. اللون البني الغامق حلو وجذاب، وخاصة بفصل الشتاء، فهو لون شتوي مميز وبيناسب بشكل خاص البنات اللي عيونهم عسلية أو بنية. يا سلام، جربوه بسرعة وما رح تندموا. اللون الأحمر أو الكستنائي أكيد استغربتوا. لا تستغربوا، لأنه الأحمر بيناسب السمر وبيعطيهم تجدد وأنوثة بتجنن، وخاصة إذا كان الشعر كيرلي مجعد مع مكياج خفيف، ويكون الفونديشن أفتح من لون بشرتك بدرجة واحدة بس. يا سلام على الجمال والجاذبية. اللون العسلي. هاللون يا صبايا مناسب للسمراوات اللي عيونهم عسلية أو خضراء، فهو لون جذاب وكتير صبايا بيعتمدوه، فهو بيعطيهم نشاط وحيوية. هاللون بيضوي الوجه، لكن لا تنسي تحطي كونتور فاتح باللون البني على حواجبك لأطلالي، ولا أحلى من هيك. وآخر لون صبغة بيناسب السمراوات هو اللون الرمادي أو الفضي. هاللون مناسب لكل ألوان البشرة، السمراء والبيضة والشقرة، وخاصة للصبايا الجريئات اللي بيحبوا يجربوا كل جديد. الصبغة الرمادية راح تفتح البشرة السمراء وتعطيها إشراقة حلوة، وخاصة إذا الصبية عملت شعرها بالفير بشكل مموج أو مكسر مع مكياج واضح وبارز، راح تطلع كتير بتجنن. كمان بدي أقول لك الصبية بدها تستخدم الرمادي لا تنسي ترسمي حواجبك بلون بني أو لون من تدرجات الأشقر. كمان بدي لكم هاللون بعد كم حمام بيصير فاتح وبيتحول للون الأصفر أو الذهبي اللي في كتار ما بيحبوه، وهو أصلا ما بيناسب البنت السمراء. وهلأ رح خبركم شوية نصايح لما تستخدموا الصبغات. صبايا، قرأوا دائما تاريخ صلاحية العبوات قبل استخدام الصبغة. كمان انتبهوا لطريقة الاستخدام وطبقوها بشكل صحيح والتزموا بالوقت. لا تستخدموا أدوات معدنية لخلط الصبغة، لأنه رح تتفاعل الصبغة مع هالأدوات وتصير مؤذية كمان. لهيك استخدمي وعاء زجاجي وفرشاية بلاستيك وكفوف كمان. يا بنات، لا تقربوا على عيونكم الصبغة، وإذا إجا على عينكم منها اغسلوها منيح بماء فاتر، فالصبغات مليانة مواد كيماوية مؤذية وممكن تتخرش شبكية عينك أو تحمر.
اتركي على الأقل شهر بين كل مرة بتصبغي فيها شعرك. وآخر نصيحة بفيديو اليوم، إذا كنتي حامل لا تستخدمي أبدا الصبغات، فهي بتسبب تشوهات للجنين لا قدر الله، وخصوصا بالأشهر الأولى من الحمل. وهيك بنكون وصلنا لنهاية فيديو اليوم، بتمنى يكون عجبكم. انتظروني بفيديو جديد ومعلومات جديدة. سلامات.